كوفي كوجا بونافنتور حكم البنين. قلت مباراة الديال، مباراة الحوارات الثنائية، مباراة الاسماء الثنائية، مباراة احمد حسن وكريم الزياني في راي، مباراة الشاوشي وعصام الحضري، مباراة مباشرة في ديال كبير بين كل من وائل جمعة وغزال من جانب، وفي جانب ثاني العمدة متعب في ملاقاة بوقرة الماجيك. الفريق المصري عصام الحضري، وائل جمعة، هاني سعيد، محمود فتح الله، سيد معوض المحمدي، احمد فتحي، حسن عبد ربه في اللاكس في محور الارتكاز وسط الميدان، احمد حسن يمين. سنرى مباراة اليوم بمعطيات الارقام ايضا يا خضر. الجزائر افريقيا عام 80 2-2 في السيمي فاينل، وفازت مصر خطيرة. كوفي كوجا بعيد عن اللقطة 20 سنة من عام 90 اشبال كرمالي. تمشي كرة منتخب الجزائري، كرة بعيدة، اوه ممتازة جدا، قريبة جدا من 20 من النجم مجني مراد لاعب لاتسيو روما. شوف الكرة قريبة برشا، الكرة الأولى مع الدقيقة الثانية تقريبا، أخطر كرة بعنوان جزائري في البدايات، وكلهم تصفيق بعد نهايته. المحمدي هي بداية، المحمدي خطيرة عرضية للمصريين، كرة صعبة، الكرة للمحمد يقف عن طريق يحيى، عن طريق طول الكرة، البحث عن غزال، والكرة تجد الحضري، والكرة للعمدة متعب، يمشي الكرة المحمدي يوزع كرة خطيرة، ركنية، الركنية الأولى في المباراة، مباراة قمة، مباراة العرب هنا بيتم معنى الكلمة، تبدأ بقمة أيام ال70 بذكريات الخواجة وخطيب من جانب، وبآمال الشيخ والبتروني وتحلب في جانب، ذكريات الثمانينات عصاد باللومي متجار، تمشي الكرة انطلاق المحمدي على القائم الثاني الراسية من الدفاع، يضغط منتخب مصر، تمشي الكرة من زيدان خطيرة وفرصة، السيد معوض يوزع كرة حلاش، ترجع الكرة من ماجيك نذير، يمشي للكورنير يوزع كرة بالحاج على القائم الثاني الراسية الدفاع، التسديدة مطمور، تاهت من تاريخ في مرمى الفيلة، يتقدم الماجيك يسدد، على كرة قريبة، على الكرات، على المباراة. نعم انفخ يا حضري، انها مباراة قمة، مباراة اللياقة، مباراة الاصرار، في كلمة مباراة الرجال بين منتخب الساجدين ومنتخب المجاهدين المجتهدين. شوف الكرة على يمين الحطوه زيدان ومتعب، زيدان يمشي، زيدان كرة ممتازة، فتحي يضرب مليح، فتحي يحاول يسدد، لا يوسع، كرة طويلة، شاوشي فوزي. ما نحكي لكمش على العرق، فما بالك اللاعبين في الرطوبة فوق 80%، الراسية لا ممتاز موجود الحضري، مدام بوسليغا، نذير بالحاج، 15 دقيقة اصفار، 0-0، كرة ممتازة على القائم الثاني، كرة ضاعت، هل هو احمد حسن يلعب كرة المنتخب المصري، ترجع ممكن تسديدة، احمد فتحي سيسدد، زيدان لا يباصي كرة بالكذا يتعدى، انه 2010 يقولون في كواليس الكاف مع راسية للفريق الجزائري انها ستكون لكوليبالي، كومان حكم مالي. تمشي كرة مرة أخرى، التوزيعة الراسية رجعت بالدفاع، بوقرة لن يوقع. حقيقة الفريقين مباراة قلب، مباراة قليب، نقولوا في اللهجة التونسية مع الكرة الحضري. كرة ترجع، اتفقنا منذ البداية أن الكرة الثابتة سلاح الفريقين، خطيرة الراسية، يخرج في الفارغ لكن الحكم يقول له عندك كرة يا الشاوشي، خرج في بوغنتالر الكرة المصرية، حسني عبد ربه ممتازة، ما فيش تسلل، زيدان يعطي كرة المتعب، متعب يسدد، مش ممكن، طموحات كبيرة تغذي مناصري ومشجع الفريقين، الشعبين المصري والجزائري في ليلة اهتمام بفوتبول، حتى لو كان اهتمامهم بعيد في عاداتهم على كرة القدم. في مثل هذه المباريات نعم يتجمع الشعب، حقيقة أرقام وبريستاسيون، أداء ومستويات وليفل كبير قدم المنتخب المصري في هذه الدورة. ترجع الجزائرية عن طريق غزيل يا غزيل، كان ممكن في هذه اللقطة يقولوا له الجزائريين ميل يا غزيل، لكن كورته برا، كرة تخرج 6 امتار للحارس الحضري، مطمور وغزال كرة اوت برا، ضد تمشي كرة المنتخب الجزائري، كرة ثابتة خطيرة برشا، والراسية كانت لكن خطأ، مع احترام الطرف الآخر،
هذا شيء مليح، بينما مليحه كره ممتازه اوه من متعب، الله من العمده بعد كره حي برشا بنفسه من اجل المجموعه غزال، كره خطيره في العمر متعب حقيقة يرى حاليا بالاهلي بالناسيونال نتاع الكايرو، يسدد كورة ومتعب يوصل متأخر من الوصول المتأخر على الميعاد يا عمدة، عندما تتأخر على الموعد يا عمدة، المتعب لم يصل لكورة معوض، بينما يخطأ حليش يمشي العمدة يدخل متعب خطير جدا متعب وضربة جزاء، ضربة جزاء لمصر، ضربة جزاء للمنتخب المصري، ركلة جزاء للفراعنة، انطلاقة المتعب، انذار لحليش، انذار ثاني لحليش وبطاقة حمراء بكثير من التأخير، كوفي كوتش ابو نوانتور لكن مشى بهدوء، بولون سيكون في الاهلي القاهري يتقدم يسدد ويسجل الجول، 1-0 لمنتخب مصر، 1-0 للفريق المصري، اي هدوء يا ولد، اي كورة يا نجم، 1-0 من حسني عبد ربه في الدقيقة 38، فرحة هستيرية للمصريين، فرحة هستيرية للجمهور المصري هنا في بنغالا، 1-0 فسخ وعاود من جديد، مباراة السيمي فاينال تبدأ بهم، تمشي كرة خطيرة الراسية قريبة برشا، الكروس خطير جدا، غزال ممتاز، محمدي يتفوق بدنيا على الحاج، ممتازة من المحمدي، يهرب المحمدي، خطيرة جدا كرة خرجت، يرجع كرة كما جات، ضغط كبير مصري في الشوط الأول، انطلاقة ما فيش اوفسايد، يمشي زيدان يوزع، تمشي الكرة الانطلاق المنتخب المصري، المحمدي رجل الشوط الاول يلعب كرة خطيرة وتسديدة، هو الكرة تضيع من منطقة زيدان يدخل سحب المهارات الكبيرة، زيدان يبحث على مساندة يوزع كرة راسية وبعيدة كيا من ناحية انه كل شيء يمشي معاك، تمشي الكرة من احمد حسن يسدد كرة اوت، المبادرة المصرية طول الكرة لغزال، غزال في مناطق المنتخب المصري يوزع كرة ممتازة وخطيرة، كانت نوع من درمان كان في الدقيقة 40 سجل الفريق المصري ثم رجع خطيرة جدا، كرة كانت صعبة كوفي كوتش ضربة مرمى، زياني كريم، زياني يحاول يمر حذاري في هذه الكرة، انتباه للكرة القادمة، زياني بنفس النجاح في التوزيعات يلعب كرة حسن يبدأ العربي المصري، وانتو ثم الثالثة موجودة، الانطلاقة خطيرة، يهرب سيد يضرب سيد معوض والثاني لا يضيع، الثاني لا يضيع، الكرة المصرية في ظهر المدافعين الجزائريين، الكرة المصرية ثم مساحات ثم مسافات وثم تغييرات، تمشي للمنتخب الجزائري، فرصة وامكانية خطيرة، الله عليك يا حضري، الله عليك ايها السد، مش ممكن يا يبدأ، كان النصف النهائي يبدأ من جديد، كاد السيمي فاينل يبدأ من جديد، كورة حسن يبدأ والحضري قال لا، الحضري يترك التأهل الحالي، الجزائر تضغط الراسية والحضري مرة أخرى، الححر زيدان والساحر بوقرة والكرة خطيرة، فرصة للثنائية مش ممكن على العرضية، زيدان يهدر كرة لا تضيع، الثاني يضيع، والله ضاعت، والله تاهت، والله لم تبع الكرة، لم تبع بأسرارها، يا حسني، كرة الفاينل، كرة النهائي، كرة الزيدان، زيدان زيدان خلص، الله يا زيزو، الله يا زيزو، 2-0 للمنتخب المصري، انقلبت الأصوات هنا في بنغالا في أرض الغوريلا، المصريين والأنجوليين يتفاعلون مع هدف منتخب الساجدين، 2-0 للفريق المصري، أول هدف أحلى أهدافه، أول هدف بذكريات أهدافه في الكاميرون، كارلوس أدريس كاماني لم ينسى هدفي زيدان، 2-0 في مرمى الشوشي، كانت الكرة تدور، كانت الكرة تدور، كانت الطول تقصر والطول تسول وتجول، وفي جولة من الجولات، في صولة من الصولات يا موزمبيق بنين الربع النهائي لأنه كمل الأول لعب في بنغالا، السيمي فاينال في بنغالا، عكس الجزائر اللي من لواندا مشات الكابيندا جات البنغالا، ونصف نهائي الكان انتهى الآن مع الإقصاء الثاني للف هناك، نعم المباراة انتهت الآن لصالح المنتخب العربي المصري، إقصاء على نذير بالحاج، إقصاء على نذير بالحاج، تدخل قوي من نذير أو الشيوخ الكاميرون، خطيرة جدا، فرصة والحضري نعم 50% في الربح.
50%. زياني والتوزيعه والدفاع. شوف الجزائريين يضغطوا ويلعبوا ب9 لاعبين. مش ممكن على هذه الجرينتا، مش ممكن على الروح. كان روح المجاهدين، كان روح المجاهدين والشهداء الجزائريين. طبعا ثم مساحات انطلاقه من حسن. احمد حسن يلعب كوره ويضيع الهدف الثالث، يضيع الهدف الثالث احمد حسن. فرصة للهدف الثالث من الجانب، ما يسلموش والكرة تمشي خطيرة، ومرة أخرى يصطدم هجوم الخضر بعد زيدان. كرة خطيرة يمشي عبد الشافي ويسجل الهدف الثالث. الهدف الثالث من البديل الجديد من عبد الشافي. 3-0 للمنتخب المصري عن طريق عبد الشافي. إذا يسجل ابن زيزو في نجم الكرة المصرية السبعينات، يسجل ثالث أهداف في السيمي فاينال. 3-0 للمنتخب المصري. الهدف الثالث عن طريق عبد الشافي. زيدان المان اوف ذا ماتش. ما فيش اوفسايد، خرج من زاويه مستحيله، حلوا الثغره الشاوشي، ضرب الكره، اللعب الانطلاق والتسديد برا. اذا الكره برا من احمد فتحي يلعب الكره صعبه جدا على المنتخب المصري، والكره فيها ضربه جزاء. ماذا لا، كره ستبقى للفريق الجزائري. إذا راية صفارة تسلل، يرفع الراية الحكم. ماذا هناك؟ ننتظر ماذا زفر الحكم. يمشي الصفرة الثانية وبطاقة حمراء. مباراة الكروت الحمراء. حاليا المساعد رفع الراية، التسلل اوكي للجزائر، لكن الاقصاء للانذار الثاني لتدخل الشاوشي في اعتبارات الحكم البنيني كوفيكو جابو نافنتور. اقصاء، ينزلوا يحبوا يسجلوا هدف، وتمشي كرة خطيرة وبكرة والحارس الحضري الكرة الأخيرة 1-2 وكرة والرابع عن طريق جادو يسجل الرابع. جادو رابع أهدافه في 5 أهدافه مع المنتخب المصري في 6 مباريات. أو سامحوني، جادو أو بوتريكا الجديد، النيو بوتريكا للمصريين، يسجل الرابع. 4-0 في مباراة طبعا انتهت 7 لاعبين. طبعا سيناريو منتظر ومرتقب لاي فريق في العالم. جاء الهدف الثاني، جاء الهدف الثالث، ويجي الان الهدف الرابع عن طريق زعيم الثغر، عن طريق سيد درويش كرة المصريين. جادو يسجل. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.